السلام عليكم من جديد. اليوم لاشين اس دبليو سي سيمويد كارز جابت لكم الفئه ديال التوارق، هذه الكبيره على ديال التيغوان. للتذكير فقط، الجينيراسيون الاولى ديال التوارق بدات من 2002 ل 2010، الجينيراسيون الثانيه من 2010 ل 2018، وهذه هي لا جينيراسيون الثالثه. هاد التوارق هذه موديل 2019. دونك نخليكم مع السينماتيك باش نتعرفوا اكثر على هاد السياره هذه. دونك هادي سي لا توارق لا غام اكستريم، يعني لا فول اوبشن ديال المغرب العامره توت اوبسيون. هادي موديل 2019. بالنسبه للوك اكستيريور جاب هاد الشكل هذا، فيها لي ليد هما فول ليد ماتريكس. هو انك فاش كضرب الفار في شي طريق مظلمه، الا كانت جايه شي سياره اوتوماتيكمون قدامك كانت جايه، فداك الفار كيهبط لتحت، ما كيعميش داك الكوندكتور ديال الطوموبيل اللي جايه اون فاس ليك. هادو من بين المميزات اللي خرجت التوارق الجديده بالنسبه لهاد الفول ليد ماتريكس. بالنسبه للكالوندر جا كبير، جاب هاد الشكل هذا كرومي، كافي بور لو رادياتور باش تدخل ليه التهويه. فيها لي غادار دو ستاسيونمون، هاهما الحساسات دايرين على القدام كله، دايرين حتى على اللور في الجناب. بالنسبه للموتور هذا 3 لتر V6، فيها 6 سيلندر اون في. بالنسبه لا بيسونس فيسكال 12، دونك الضريبه 6000 درهم في العام، فيها 259 شوفو. وبالنسبه للكوبل ماكسيموم هو 600. بالنسبه ل 0 100 كيلومتر باغ اور كديرها في 6.1 سكوند. بالنسبه لا كونسوماسيون ديالتها اون فيل كتوصل ل 10 وبالنسبه لك كنتي مسافر تتهبط حتى ل 7%. دونك بالنسبه لي جونط، هادو سو سون دي جونط 19 بوس. الصراحه هاد لي جونط لائقين بالنسبه للطرقه اللي عندنا هنا في المغرب، ما كتحسش بلي ضودان، وحتى بالنسبه للموت ديال الاوفرود لائقين. الصراحه هاد لا كولور اللي فيها رائعه، عاطيه واحد الجماليه اكثر في الطوموبيل.
اتيغونت هي بهاد اللون هذا. بالنسبه للور فيها لي ليد. وبالنسبه للسينيالات هادو سينيالات ديناميك. دونك هذا هو دوبل سينيال، الا لاحظتوا معايا ما كيشعلش دقه واحده، كيمشي من الراس حتى الراس، كيتسمى ديناميك. كيجي في لاغام اكستريم يعني لا توت اوبسيون. بالنسبه للفومي دوريجين خارج من لا ميزون، هنا كاينه كاميرا دو ريكول، ها هي. وبالنسبه لي بو ديشابمون جاو بهذا الشكل، الصراحه جاو مصروعين، وهادو ماشي فيك، او وحده على اليسر وحده على اليمين. بالنسبه للطوا سي ان طوا اوفرون ودوبل طوا بانوراميك، دابا نشوفوه من الداخل. دونك هذا ما كان بالنسبه للوك اكستيريور ديال الطوموبيل. ونعاود نقولها، بالنسبه لا كولور عطات واحد المنظر جميل للسياره. دونك بالنسبه للانتيريور، الكوسانات جا فيهم الكوير، كتقاد لا بوزيسيون ديالك باش تجلس بهاد لي بوطون الكتريك، وكتميموريزيها هنا في الباب. هنا في كاينين لي بوطون باش تميموريزي لا بوزيسيون ديال الكوندكتور. دونك بالنسبه للانتيريور جا بهاد الشكل هذا. دونك بالنسبه للفولون جا ملتي فونكسيون، جا بهاد الشكل هذا. هاد لي بوطون هادو بالنسبه لهادي ديال الكوموند فوكال، هادي ديال لي فيو ديال الكوكبيت، دابا نشوفوهم. بالنسبه لهادو ديال الكوكبيت، هادو ديال لا بغيتي تبدل لي شين الراديو ولا بغيتي تبدل الموسيقى. بالنسبه لهنا الريغولاتور دو فيتاس، وهنا بالنسبه للفوليوم. دونك بالنسبه للكوكبيت جات بهذا الشكل هذا. كاين سوا كدير هذا الشكل بوغ لي فيو، كاين سوا بهذا الشكل هذا. لا كارت تكون في الوسط ولا كتكبرها بهذا الشكل هذا. كاين هنا الاوديو، كاين هنا التليفون، هنا ستاتيو دو فيكول، هنا فين كيطلع اي مشكل، بحال دابا هنا سيرفيس فيدونج دون 5000 كيلومتر. هنا كيطلع لك اي شي حاجه خاصه في الطوموبيل. هذا المود ديال الاوف رود، كيبين لك حتى الدوغري ديال البنو باش داير. ها هو هنايا بالموان وهنايا بالبلوس. دونك هنا بالنسبه لدوني دو كوندويت كاين فيها هنايا لوطونومي، كاين هنا التمبيراتور ديال الليكيد، هذا ديال البوطون ديال الكيلومتراج، هنا بالنسبه للكونسوماسيون، هنا بالنسبه للوطونومي. هنا كيطلعوا لي كاع لي زانفورماسيون ديال الطوموبيل. وبالنسبه لليكرون دو بور جا بهذا الشكل هذا، جا هائل فيه 15 بوس، ولا لاحظتوا معايا جا مايل شويه لجهه الكوندكتور. بالنسبه لي فونكسيون اللي فيه، كاين فيه هنا المنيو، كاين هنا الراديو، التليفون، ميديا، فيكول، طوناليتي. هنا اللي بغيتي تقاد بالنسبه للفوليوم، وبالنسبه لاباس حتى هي ديال البيفان. هنا الريغلاج، هادي ديال الكار بلاي. هنا عاوتاني الفيكول، هنا كيطلع لك اي حاجه في الطوموبيل، داكشي اللي قلنا كاين هنا تيطلع حتى هنايا. اش اخر كاينين حتى هنا كوم كوا الى لا بريسيون ديال البنو تنقصات تطلع لك هنا. اون فوا تتقاد لي بنو خاصك ضروري تجي تميموريزيهم هنا، باش اون فوا عاوتاني تتنقص لك في لا بريسيون، تقول لكم كوا راه شي بنو راه تنقصات فيه لا بريسيون. صافي. وهنا كاينه النافيغاسيون جات بهذا الشكل هذا. كاينه فيها هاد الرؤيه هادي بالنهار، وكاينه فيها عاوتاني الرؤيه ديال الليل. صافي. وهنا بالنسبه لاكليم كلشي تاكتيل. دونك بالنسبه للمارش اريير جا بهذا الشكل هذا. باغ ديفو
كيخرج هاد لونغل هذا ديال الستاسيونمون، وفيها دو زونغل، كاين هذا وكاين هاد الشكل هذا ديال 180. وبالنسبه لهاد لو بوطون هذا ديال ستاسيونمون اوتوماتيك، هذا مكان بالنسبه للكاميرا دو ريكول وداك لو بوطون ديال ستاسيونمون. دونك بالنسبه للبواطه فيتاس جات بهذا الشكل هذا، انتما كيف ما كتلاحظوا معايا تبدلات، ماشي بحال بالنسبه للتوارق القديمه. يلسيفي انك هي تدفعها بحال هكا، ها هي مشات الان، ها هي مشات هنا درتها في اغ. هادي سي اون بواطه فيتاس اوتوماتيك وي رابور. وهنايا كاين لو فران الكتريك، هذا لو بوطون ديال ستار ستوب. بالنسبه لهنايا كاين الا بغيتي تحط شي كاس ديال الماء ولا شي حاجه، هادي كيف ما دوينه ديال الميغو ولا بغيتي تحط الصرف. وهنايا بالنسبه الا بغيتي تحط لاكلي ديال لا فواتور جات بهذا الشكل هذا. دونك بالنسبه لي مود كاين مود سبور، هو اوتوماتيكمون كيطلع بالاس. مود انديفيدويل، انت اللي كدير في الريغلاج تيبقى بيرسوناليزي. دونك وبالنسبه للمود ديال الاوف رود فيه حتى هو، عاد كاين مود سنو وكاين مود ايكونوميك، ها هو غادي يطلع ليا هنايا بالاو، ها هو مود ايكونوميك. دونك هادو هما لي مود اللي فيها 6 ديال لي مود. باش الطوموبيل في اي طريق مشيتي فيها تتبقى ستابل وتتمشي اديكوات مع النوع ديال الطريق اللي غادي فيه. دونك بالنسبه لاكليم جات بهذا الشكل هذا، الصراحه هائله، عطيه واحد اللمسه زوينه في الطوموبيل. بالنسبه لهنايا الا بغيتي تسد هذا باش تسد البيبان ولا بغيتي تحلهم، هنايا هذا ديال الريتروفيزور، هذا ديال لي فيتر، وهذا ديال الدراري الصغار. الا كنتي مركب معاك الدراري الصغار اللور، اون فوا كتورك على هذا ديال اليمين ولا ديال اليسار كيتسدوا البيبان، يعني الدري الصغير واخا يبيح الباب من الداخل ما كيتحلاش. بالنسبه لهادو ديال الضواو ديال الطوموبيل، هنا كاينين لي باليت، هذا بالموان وهذا بالبلوس. كاينه الكودوار جات بهذا الشكل هذا. كاين هنايا سوبور لا بغيتي تخشي فيه شي كابل تشارجي التليفون ولا دير شي كلي يو اس بي. دونك هذا مكان بوغ لا كودوار. هنايا نسيت ما قلت لكم كاين البوطون ديال اوتو هولد حتى هو، هذا ديال الفوليوم. عاد هنا جهه لو باساجي كاين الا بغيتي تخبي شي حاجه، وكاين الكايد بوغ، وكاينه هنايا لا كارت ميموار او ميم طون ليكتور سي دي. دونك بالنسبه للور ديال الطوموبيل جا بهذا الشكل هذا. الصراحه الطوموبيل متيسعه من اللور، متيسعه حتى من القدام وكل شيء. هنا كاينه بالنسبه لاكليم، هنا كاين هنا هذا ديال 12 فولت، وهنا كاين دو سوبور الا بغيتي عاوتاني تشارجي التليفون ديالك ولا بغيتي تحط شي كلي يو اس بي. بالنسبه لهنايا الا بغيتي تحط شي حاجه في الكوسان. بالنسبه للبيبان كاين فيهم هادي ديال الشمس، صراحه هاد لوبسيون هادي حتى هي زوينه، ابار الفومي كتضرب في الشمس حتى هادي. والحاجه اللي كتفيكسي ليك عينيك ملي كترجع للور هو داك ليكرون دبور تبارك الله اللي كنعاود نقولها 15 بوس باينه وعاطيه المنظر في الطوموبيل. من بين المميزات الاخرى ديال السيارات التوارق، بالنسبه اللي تيكون صايق وتيكون مقرب الكوسان ديالو حتى لقدام، اون فوا تيسكت الطوموبيل وتيحل الباب كيرجع به الكوسان حتى اللور وكيهبط. ونفس الشكل عاوتاني ملي كيبغي يطلع واخا يكون الكوسان مرجع حتى اللور، اون فوا كيطلع الكوسان كيرجع بوحدو في لا بوزيسيون اللي تيكون دايرها الكونديكتور، والفولون كيهبط عنده. كيف ما قلت فيها طوا اوفرون ودوبل طوا بانوراميك. راني غادي نسد البانوراميك باش يبان لكم. انتما كيف ما كتلاحظوا كيعطي واحد المنظر رائع. دونك هذا مكان بالنسبه للطوا اوفرون دوبل طوا بانوراميك. بالنسبه للكوفر الكتريك كيف ما كتلاحظوا معايا
كيتحل بالساروت ولا بالبوطون اللي كاين في جهه الباب ديال الكوندكتور. فيه 810 لتر. هادي سوا بوغ لا فيرميتور ديال الكفر، وهادي كتسد الكفر وكتسد البيبان بربعه، يعني الطوموبيله كتسد كلها. دونك غادي نديرو اون بتيت اكسيليراسيون من 0 ل 100 كيلومتر باغ اور. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا الطوموبيله دغيا كتجاوب، كتحس بداك ليفي، كترجع للور كتلصق في الكوسان ما شاء الله. بالنسبه للعنوان اللي فيه الفخامه والسرعه بثمن مناسب، يعني مقارنه التوارق مع لي كونكورون ديالها بحال بورش كاين، رونج روفر سبور، يعني التوارق كتوفر على كاع هاد المميزات هادو بثمن قل منهم هما. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وتسناوني في فيديو قريب بسياره اخرى.